تعالى ايه؟ طب ما تيجي ننزل. ايه حرام؟ تنزل تعبية يا ايه يا ماما؟ واحد صاحبي بس هنفطر بره. صاحبك برضه؟ اه اهو. صاحبك هتقول لي يا حبيبي؟ بحبه. احنا اصحاب من زمان. والله انا هقول لك يا حاج. ايه يا معلم في ايه؟ ايه يا ماما؟ الواد ده عمل ايه؟ بيتكلم بلاد يا اخويا. ده صاحبي يا ماما. بكلم صاحبي. انت مش صايم يا اسطى؟ صايم. والله صايم. صايم والله. والله صايم. خلاص انا هتصرف معاك. اطلع انت بره. هتصرف انا معاك. خلاص انت مش صايم يا اسطى؟ صايم والله. انت مش صايم؟ والله صايم. كنت بتكلم من يوم صاحبي. فين التليفون؟ اهو فصل. هات بس كده فصل. ها لميا ده بدلعه حلوه قوي بجد. قوي السلام عليكم. طب بعد الفطار؟ بعد الفطار ولا ما تكلمهاش تاني؟ ما تكلموش تاني يا خلاص يا حاجه. كان بيكلم صاحبه.